darzii qara'u jirtuu gizee tafsiira gartee qara'amu teeysee caqastee tafsiira kana barattee waysi dhagayama onne imaanni kee guutaa deema wazidnaahum hudaa jee rabbi subhaanahu wa ta'ala الإيمان يزيد وينقص يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية الإيمان يزيد بالطاعة إيمان إدام صلاة صلاتون صومنا صومنتون زكاة خنتون صدقاء خنتون قرآن قراتون تفسير دقيفتون قرصة دقيفتون موعظة إيجا إذن مال ربي سبحانه وتعالى فذكر بالقرآن من يخاف وعيد جبر فذكر يادتي بالقرآن إلا تذكرة لمن يخشى ما أنزلنا عليك القرآن إلا تذكرة كذا جبر ما أنزلنا عليك القرآن برنت القرآن سرت بوفنا إلا تذكرة يا إرجماخية بر قرصاف سر بوفنا بر أكنا ما نقرص توف سر بوفنا بر سيفيس قرصتين ما بس فذكر بالقرآن من يخاف وعيد يادتي سي قرآنا نما قرتي وعيد بالما ربي صداتو إنما تنذر من اتبع الذكرى شوف إنما تنذر نمنيات دني انتو من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب إنما أنت منذر من يخشى إذن القرآن قرآن والنبو يف إلا تذكرة لمن يخشى تذكرة قرص قرتين قرفهم فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين يا ربي سبحانه وتعالى فذكر يادا تشيس يا إرقماخية فذكر فإن الذكرى يادا تشيزنتن تنفعني فيدي المؤمنين ور إيمانك أبو فيدي نما إيمانك أبو سيدك جيفتا خيمانا كم نتاين دك جيفتا أول سينين لاليه على اللي خنوا إياه ولني جاء قوم من قرتي جيارة تولبي إنسان من اللي قرتي قال الله وقال رسول مجاني سالفا جاء تو سيني بايجو جاء تو سيني با يا أخي ورّي قرتي قال الله وقال رسول جوهن ورّ قرتي إسندورة جيارة أولبي رسول صلوات ربي السلام عليه إسندورة قرتي جاء قبا أولبي جاء مي جاء بلا دبري إلى سمي تربو أولدين سيقلت يابا سيف قلتي وهكذا كسيجو هذا هو التطور تكنولوجيا جايبات تكنولوجيا نمني دلوقتي فايدة ميغرتي محمد صلوات ربي السلام عليه وسليمان نبي الله سليمان فا ورق اللي سيابت يدين ورق سندورة تيارك اللي سيابت يقول سندورة قرتي